بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. فهذا الدرس 18 من شرح كتاب العلل الصغير للإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وسنذكر بقية كلام الإمام ابن رجب في الاحتجاج بالمرسل. قال وحكاه الترمذي عن بعض أهل العلم، وذكر كلام إبراهيم النخعي أنه كان إذا أرسل فقد حدثه به غير واحد، وإن أسند لم يكن عنده إلا عمن سماه، وهذا يقتضي ترجيح المرسل على المسند، لكن عن النخعي خاصة فيما أرسله، وعن ابن مسعود خاصة. وقال أحمد في مراسيل النخعي لا بأس بها. وقال ابن معين مرسلات ابن المسيب أحب إلي من مرسلات الحسن، ومرسلات إبراهيم صحيحة إلا حديث تاجر البحرين وحديث الضحك في الصلاة. حديث الضحك في الصلاة احتج به الأحناف، لأن من ضحك في صلاته فيعيد الوضوء. وقال أيضا إبراهيم أعجب إلي مرسلات من سالم والقاسم وسعيد بن المسيب. وقال البيهقي والنخعي نجده يروي عن قوم مجهولين لا يروي عنهم غيره، مثل هني بن نويرة وحزامة الطائي وقرثع الضبعي ويزيد بن أوس وغيرهم. وقال العجلي مرسل الشعبي صحيح لا يكاد يرسل إلا صحيحا. وقال الحسن بن شجاع البلخي سمعت علي بن المديني يقول مرسل الشعبي وسعيد بن المسيب أحب إلي من داود بن الحصين عن عكرمة عن ابن عباس. وقد استدل كثير من الفقهاء بالمرسل، وهو الذي ذكره أصحابنا أنه الصحيح عن الإمام أحمد، وهو قول أبي حنيفة وأصحاب مالك أيضا، هكذا أطلقوا. وفي ذلك نظر سنبينه إن شاء، وفي ذلك نظر سننبه عليه إن شاء الله تعالى. وحكي احتجاج بالمرسل عن أهل الكوفة وعن أهل العراق جملة. وحكاه الحاكم عن إبراهيم النخعي وحماد بن أبي سليمان وأبي حنيفة وصاحبيه. وقال أبو داود السجستاني في رسالة إلى أهل مكة: وأما المراسيل فقد كان يحتج بها العلماء فيما مضى، مثل سفيان الثوري ومالك بن أنس والأوزاعي، حتى جاء الشافعي فتكلم فيه، وتابعوا على ذلك أحمد بن حنبل وغيره. فقال أبو داود فإن لم يكن مسند ضد المراسيل ولم يوجد مسند فالمراسيل يحتج بها، وليس هو مثل المتصل في القوة. انتهى. واعلم أنه لا تنافي بين كلام الحفاظ وكلام الفقهاء في هذا الباب، فإن الحفاظ إنما يريدون صحة الحديث المعين إذا كان مرسلا وليس بصحيح على طريقه لانقطاعه وعدم اتصال إسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم. وأما الفقهاء فمرادهم صحة ذلك المعنى الذي دل عليه الحديث، فإذا اعتضد ذلك المرسل قرائن تدل على أن له أصلا قويا الظن بصحة ما دل عليه، فاحتج به مع اختلاف به من القرائن. وهذا هو التحقيق في الاحتجاج بالمرسل عند الأئمة كالشافعي وأحمد وغيرهما، مع أن في كلام الشافعي ما يقتضي صحة المرسل حينئذ. وقد سبق قول أحمد في مرسلات ابن المسيب صحاح،
ووقع مثله في كلام ابن المديني وغيره. فقال ابن المديني في حديث يرويه أبو عبيد بن عبد الله أبو عبيد الله بن عبد الله بن مسعود عن أبيه هو منقطع وهو حديث ثبت. نعم. فقال يعقوب بن شيبة إنما استجاز أن يدخل الحديث أبي عبيدة عن أبيه في المسند، يعني في الحديث المتصل لمعرفة أبي عبيدة بحديث أبي وصحتها، وأنه لم يأتي فيها بحديث منكر. وقد ذكر ابن جرير وغيره أن إطلاق القول بأن المرسل ليس بحجة من غير تفصيل بدعة حدثت بعد 200. نعم. ونحن نذكر كلام الشافعي وأحمد في ذلك بحروفه. قال الشافعي رحمه الله تعالى في الرسالة: والمنقطع مختلف، فمن شاهد أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من التابعين فحدث حديثا منقطعا عن النبي صلى الله عليه وسلم اعتبر عليه بأمور منها أن ينظر إلى ما أرسل من الحديث، فإن شركه الحفاظ المأمونون فأسندوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم بمثل معنى ما روي كانت هذه دلالة على صحة من قبل عنه وحفظه. وإن انفرد بإرسال حديث لم يشركوا فيه من يسنده قبل ما ينفرد به من ذلك، ويعتبر عليه بأن ينظر هل يوافقه مرسل غيره ممن قبل العلم من غير رجال الذي قبل عنهم، فإن وجد ذلك كانت دلالة تقوي له مرسله وهو أضعف من الأولى. وإن لم يوجد ذلك نظر إلى بعض ما يروى عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قولا له، فإن وجد يوافق ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم كانت في هذه دلالة على أنه لم يأخذ مرسله إلا عن أصل إن شاء الله. وكذلك إن وجد عوام أهل العلم يفتون بمثل معنى ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم، ثم يعتبر عليه بأن يؤذن إذا سمي من روي عنه لم يسمى مجهولا ولا مرغوبا عن الرواية عنه، فيستدل بذلك على صحة فيما روى عنه. ويكون إذا شرك أحد من الحفاظ في حديث لم يخالفه، فإن خالفه وجد حديثه أنقص، كانت في هذه دلالة على صحة مخرج حديثه. ومتى خالف ما وصفت أصر بحديث حتى لا يسمع أحدا قبول مرسله. فقال: وإذا وجدت الدلالة بصحة حديثه بما وصفت. نعم. ومتى خالف ما وصفت أصر بحديثه حتى لا يسمع أحدا قبول مرسله. وقال: وإذا وجدت الدلالة بصحة حديثه بما وصفت أحببنا أن نقبل مرسله، ولا نستطيع أن نزعم أن الحجة تثبت بها ثبوت ذهاب المتصل. وذلك أن معنى المنقطع مغيب، يحتمل أن يكون حمل عمن يرغب عن الرواية عنه إذا سمي، وأن بعض المنقطعات وإن وافقه مرسل مثله فقد يحتمل أن يكون مخرجهما واحدا من حيث لو سمي لم يقبل. وأن قول بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال برأيه لو وافقه لم يدل على صحة مخرج الحديث دلالة قوية إذا نظر فيها، ويمكن أن يكون إنما غلط به حين يسمع قول بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يوافقه، ويحتمل مثل هذا في من يوافقه بعض الفقهاء. وقال: فأما من بعد كبار التابعين فلا أعلم أحدا منهم يقبل مرسله لأمور، أحدها أنهم أشد تجوزا في من يروون عنه، والآخر أنهم توجد عليهم الدلائل
فيما أرسلوا بضعف للوهم وضعف من يقبل عنه. انتهى كلامه. وهو كلام حسن، ومضمون أن الحديث المرسل يكون صحيحا ويقبل بشروط منها في نفس المرسل، وهي 3: أحدهما أن لا يعرف له رواية عن غير مقبول الرواية من مجهول أو مجروح. وثانيا أن لا يكون ممن يخالف الحفاظ إذا أسند الحديث فيما أسنده، فإن كان ممن يخالف الحفاظ عند الإسناد لم يقبل مرسله. وثالث أن يكون من كبار التابعين، فإنهم لا يروون غالبا إلا عن صحابي أو تابعي كبير. وأما غيرهم من صغار التابعين من بعدهم فيتوسعون في الرواية عمن لا تقبل روايته. وأيضا فكبار التابعين كانت الحادثة في وقتهم الغالب عليها الصحة، وأنا من بعد فانتشر الصحة فانتشرت في أيامهم الأحاديث المستحيلة، وهي الباطلة الموضوعة، وكثر الكذب حينئذ، فهذه شرائط من يقبل إرساله. قال: وأما الخبر الذي يرسله فيشترط لصحة مخرجه وقبوله أن يعضده ما يدل على صحته، وأن له أصلا، والعاضد له أشياء: أحدها وهو أقواها أن يسنده الحفاظ المأمونون من وجه آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم، بمعنى ذلك المرسل، فيكون دليلا على صحة المرسل، وأن الذي أرسل عنه كان ثقة. وهذا هو ظاهر كلام الشافعي. وحينئذ فلا يرد على ذلك ما ذكره المتأخرون، أن العمل حينئذ إنما يكون بالمسند دون المرسل. وأجاب بعضهم بأنه قد يسند من لا يقبل بانفراده فينضم إلى المرسل فيحتج بها حينئذ، وهذا ليس بشيء، فإن الشافعي اعتبر أن يسنده الحفاظ المأمونون، وكلامه إنما هو في صحة المرسل وقبول، لا في الاحتجاج للحكم الذي دل عليه المرسل، وبينهما بون، يعني فرق. وبعد أن كتبت هذا وجدت أبا عمرو بن الصلاح قد سبق إليه، وفي كلام أحمد إيماء إليه، فإنه ذكر حديثا رواه خالد عن أبي قلابة عن ابن عباس، فقيل له: سمع أبو قلابة من ابن عباس أو رآه؟ قال: لا، ولكن الحديث صحيح عنه، يعني عن ابن عباس، وأشار إلى أنه روي عن ابن عباس من وجه آخر. ثم وجدت في كلام أبي العباس، هذا كلام ابن رجب، ثم وجدت في كلام ابن عباس في كلام أبي العباس بن سريج في ردي على أبي بكر بن داود ما اعترض به على الشافعي، أن مراد الشافعي أن مرسل للحديث يعتبر أن توجد مراسيله توافق ما أسنده الحفاظ والمأمونون، فيستدل على ذلك على أن لمراسيله أصلا، فإذا وجدنا له مرسلا بعد ذلك قبل، وإن لم يسند الحفاظ، وكأن يعتبر أن يوجد الغالب على مراسله ذلك، إذ لو كان معتبرا في جميعها لم يقبل له مرسل حتى يسنده الثقات فيعود الإشكال. نعم. وهذا الذي قاله ابن سريج مخالف لما فهم الناس من كلام الشافعي، مع مخالفتي لظاهر كلامه، والله أعلم. والثاني أن يوجد مرسل آخر موافق له عن عالم يروي عن غير من يروي عنه المرسل الأول، فيكون ذلك دليلا على تعدد مخرجه، وأن له أصلا، بخلاف ما إذا كان المرسل الثاني لا يروى إلا عمن يروى عنه الأول، فإن الظاهر أن مخرجهما واحد لا تعدد فيه، وهذا الثاني أضعف من الأول. والثالثة ألا يجد شيء مرفوع يوافق لا مسند ولا مرسل، لكن يوجد ما يوافق من كلام بعض الصحابة، فيستدل به على أن للمرسل أصلا صحيحا أيضا، لأن الظاهر أن الصحابي إنما أخذ قوله عن النبي صلى الله عليه وسلم. والرابع ألا يجد للمرسل ما يوافق لا مسندا ولا مرسلا ولا قول الصحابة، لكنه يوجد عامة أهل العلم على القول به،
فإنه يدل على أن له أصلا وأنهم مسندون في قولهم إلى ذلك الأصل. فإذا وجدت هذه الشروط دلت على صحة المرسل وأن له أصلا وقبل واحتج به. ومع هذا فهو دون المتصل في الحجة، فإن المرسل وإن اجتمعت فيه هذه الشرائط فإنه يحتمل أن يكون في الأصل مأخوذا عن غير من يحتج به، ولو عضده حديث متصلا صحيحا، لأنه يحتمل أن لا يكون أصل المرسل صحيحا. وإن عضده مرسل فيحتمل أن يكون أصلهما واحد، وأن يكون كتلقي عن غير مقبول الرواية. وإن عضده قول الصحابي فيحتمل أن الصحابي قال برأيه من غير سماع من النبي صلى الله عليه وسلم، فلا يكون في ذلك ما يقوي المرسل. ويحتمل أن المرسل لما سمع قول الصحابي ظنه مرفوعا فغلط ورفعه ثم أرسله ولم يسمي الصحابي، فما أكثر ما يغلط في رفع الموقوفات. وإن عضده موافقه قول عامة الفقهاء فهو كما لو عضده قول الصحابي وأضعف، فإنه يحتمل أن يكون مستند الفقهاء اجتهادا منهم، وأن يكون المرسل غلط ورفع كلام الفقهاء، لكن هذا في حق كبار التابعين بعيدا جدا. فقال الشافعي أيضا في كتاب الرهن الصغير: وقد قيل له كيف قبلتم عن ابن المسيب منقطعا ولا تقبلوا عن غيره؟ قال لا نحفظ لابن المسيب منقطعا إلا وجدنا ما يدل على تسديد ولا أثر عن أحد عرفنا عنه إلا عن ثقة، ولا أثر عن أحد عرفنا عنه إلا عن ثقة معروف، فمن كان مثل حاله قبلنا منقطعه. وهذا موافق لما ذكره في الرسالة، فإن ابن المسيب من كبار التابعين ولم يعرف له رواية عن غير ثقة، وقد اقترن بمراسيله كل ما يعضدها. وقد قرر كلام الشافعي هذا البيهقي في مواضع من تصنيفه كالسنن والمدخل ورسالته إلى أبي محمد الجويني، وأنكر فيه على الجويني قوله لا تقوم الحجة بسوى المرسل ابن المسيب، وأنكر صحة ذلك عن الشافعي، وكأنه لم يطلع على رواية الربيع عنه التي قدمنا ذكرها. فقال البيهقي: وليس الحسن وابن سيرين بدون كثير من التابعين، وإن كان بعضهم أقوى مرسلا منهم أو من أحدهما. وقد قال الشافعي بمرسل الحسن حين اقترن به ما يعضده في مواضع منها النكاح بلا ولي، وفي النهي عن بيع الطعام حتى يجري فيه الصاعان. فقال بمرسل طاووس وعروة وأبي أمامة بن سهل وعطاء بن أبي رباح وعطاء بن يسار وابن سيرين وغيرهم من كبار التابعين حين اقترن بما أكده ولم يجد ما هو أقوى منه، كما قال بمرسل ابن المسيب في النهي عن بيع اللحم بالحيوان، وأكده بقول الصديق وبأنه روي من وجه آخر مرسلا، وقال مرسل ابن المسيب عندنا حسن. ولم يقل بمرسل ابن المسيب في زكاة الفطر بمدين من حنطة، ولا بمرسل في التولية قبل أن يستوفي، ولا بمرسل في دية المعاهد، ولا بمرسل من ضرب أباه فاقتلوه، لما لم يقترن بها من الأسباب ما يؤكدها أو لما وجد من المعارض لها ما هو أقوى منه. انتهى ما ذكره البيهقي. وأما مرسل أبي العالية الرياحي في الوضوء من القهقه في الصلاة فقد رده الشافعي وأحمد، وقال الشافعي حديث أبي عالية الرياحي رياح يشير إلى هذا المرسل، وأحمد رده بأنه مرسل، مع أنه يحتج بالمراسيل كثيرا، وإنما رد هذا المرسل لأن أبا العالية وإن كان من كبار التابعين فقد ذكر ابن المسيب أنه كان يصدق كل من حدثه، ولم يعضد مرسله، وهذا شيء مما يعضد به المرسل،
فإنه لم يروي من وجه متصل صحيح بل ضعيف، ولم يروي من وجه آخر مرسل إلا من وجوه ترجع كلها إلى أبي العالية. وهذا المعنى الذي ذكره الشافعي من تقسيم المراسيل إلى محتج به وغير محتج ولا إلى غير محتج به، ويؤخذ من كلام غيره من العلماء كما تقدم عن أحمد وغيره في تقسيم المرسل إلى صحيح وضعيف. ولم يصحح أحمد المرسل مطلقا ولا ضعفه مطلقا، وإنما ضعف مرسل من يأخذ عن غير ثقة، كما قال في مراسيل الحسن وعطاء: هي أضعف المراسيل لأنهما كان يأخذان عن كل. وقال أيضا: لا يعجبني مراسيل يحيى بن أبي كثير لأنه يروي عن رجال ضعافا صغار. وكذا قول في مراسيل ابن جريج، وقال بعضها موضوعة. وقال مهنأ: قلت لأحمد: لما كرهت مرسلات الأعمش؟ قال: كان الأعمش لا يبالي عمن حدث. وهذا يدل على أنه إنما يضعف مراسيل من عرف بالرواية عن الضعفاء خاصة. فكان أحمد يقوي مراسيل من أدرك الصحابة وأرسل عنهم. قال أبو طالب: قلت لأحمد: سعيد بن المسيب قلت سعيد بن المسيب عن عمر حجة؟ قال: هو عندنا حجة، قد روى عمر وسمع منه. قد رأى عمر وسمع منه. نعم. وإذا لم يقبل سعيد عن عمر فمن يقبل؟ ومراده أنه سمع منه شيئا يسيرا، لم يرد أنه سمع منه كل ما روي عنه، فإن كثير الرواية عنه ولم يسمع ذلك كله منقطعا. ونقل مهنئ عن أحمد أنه ذكر حديث إبراهيم بن محمد بن طلحة قال عمر: لأمنعن فروج ذوات الأحساب إلا من الأكفاء. قال: فقلت له: هذا مرسل عن عمر؟ قال: نعم، ولكن إبراهيم بن محمد بن طلحة كبير. وقال في حديث عكرمة عن النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يسجد على أنفه مع جبهته فلا صلاة له. هذا مرسل أخشى أن يكون ثبتا. قال: وفي حديث عراق عن عائشة: حديث حولوا مقعدتي إلى القبلة هو أحسن ما روي في الرخصة، وإن كان مرسلا فإن مخرجه حسن. ويعني بإرسال أن عراقا لم يسمع من عائشة، فقال: إنما يروى عن عروة عن عائشة، فلعله حسنه لأن عراقا قد عرف أنه يروي حديث عائشة عن عروة عنها وظاهر كلام أحمد أن المرسل عنده من نوع الضعيف، لكنه يأخذ بالحديث إذا كان فيه ضعف ما لم يجيء عن النبي صلى الله عليه وسلم عن أصحابه خلافه. قال الأثرم: كان أبو عبد الله ربما كان الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وفي إسناد شيء فيأخذ به، إذا لم يجيء خلافه أثبت منه، مثل حديث عمرو بن شعيب وإبراهيم الهجري. وربما أخذ الحديث المرسل إذا لم يجيء خلافه. وقال أحمد في رواية مهنأ في حديث معمر عن سالم عن ابن عمر أن غيلان أسلم عنده 10 نسوة. قال أحمد: ليس بصحيح والعمل عليه كان عبد الرزاق يقول عن معمر عن الزهري مرسلا. وظاهر هذا أنه يعمل به مع أنه مرسل وليس بصحيح، واحتمل أنه أراد بصحيح وصله. نعم. وقد نص أحمد على تقديم قول الصحابي على الحديث المرسل، وهكذا كلام المبارك، فإنه قد تقدم عنه أنه ضعف مرسل حجاج بن دينار، وقد احتمل مرسل غيره. فروى الحاكم عن الأصم: حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل قال: وجدت في كتاب أبي أخبرنا الحسن بن عيسى عن النبي صلى الله عليه وسلم، فقال: حسن. فقلت لابن المبارك: إنه ليس في إسناد. قال: إن عاصما يحتمل أن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فغدوت إلى أبي بكر فإذا ابن المبارك
قد سبقني إليه وهو إلى جنبي فظننت قد سأله عنه. فإذا احتمل مرسل عاصم بن بهدلة فمرسل من هو أعلى منه من التابعين أولى. وأما مراسيل ابن المسيب فهي أصح المراسيل كما قاله أحمد وغيره، وكذا قال ابن معين أصح المراسيل مراسيل سعيد بن المسيب. وقال الحاكم قد تأمل أئمة المتقدمون مراسيله فوجدوها بأسانيد صحيحة. قال وهذه الشرائط لم توجد في مراسيل غيره كذا. وهذا وجه من نص عليه الشافعي في رواية يونس بن عبد الأعلى كما سبق. وقد أنكر الخطيب وغير ذلك وقال ابن المسيب مراسيل لا توجد مسندة. وقد ذكر أصحاب مالك أن المرسل يقبل إذا كان مرسلا ممن لا يروي إلا عن الثقات. وقد ذكر ابن عبد البر ما يقتضي أن ذلك إجماع، فإنه قال كل من عرف بالأخذ عن الضعفاء والمسامحة في ذلك فلم يحتج بما أرسله كان أو من دونه، وكل من عرف أنه يأخذ عن ثقة فتدليسه ومرسله مقبول. فمراسيل سعيد بن المسيب ومحمد بن سيرين وإبراهيم النخعي عندهم صحاح. وقالوا مراسيل الحسن وعطاء لا يحتج بها لأنهما كان يأخذان عن كل أحد، وكذلك مراسيل أبي قلاب أبي العالية. وقالوا لا يقبل تدليس الأعمش لأنه إذا وافق أحال عن غير مليء يعنون عن غير ثقة. إذا سألتوا عمن هذا قال عن موسى بن طريف وعباية بن ربعي والحسن بن ذكوان. قالوا ويقبل تدليس ابن عيينة لأنه إذا وقف أحال على ابن جريج ومعمر ونظائرهما. ثم ذكر بعد ذلك كلام إبراهيم النخعي الذي خرجه الترمذي ها هنا، ثم قال إلى هذا نزع من أصحابنا من زعم أن مرسل الإمام أولى من مسنده، لأن في هذا الخبر ما يدل على أن مراسيل النخعي أقوى من مسانيده، وهو لعمري كذلك، إلا أن إبراهيم ليس بمعيار على غيره. انتهى. وقول من قال بمراسيل من لا يرسل إلا عن ثقة يدل على أن مذهبه أن الراوي إذا قال حدثني الثقة أنه يقبل حديثه ويحتج به، وإن لم يسمي عن غير ذلك، وإن لم يسمي عين ذلك الرجل، وهو خلاف ما ذكره المتأخرون من المحدثين كالخطيب وغيره. وذكره أيضا طائفة من أهل الأصول كأبي بكر الصيرفي وغيره، وقالوا قد يوثق الرجل من يجرح غيره، فلا بد من تسمية لنعرف هل هو ثقة أم لا. أما لو علم أنه لا يرسل إلا عن صحابي كان حديث حجة لأن الصحابة كلهم عدول، فلا يضر عدم المعرفة بعين من روى عنه منهم. وكذلك لو قال تابعي أخبرني بعض الصحابة لكان حديثه متصلا يحتج به كما نص عليه أحمد، وكذا ذكره ابن عمار الموصلي ومن الأصولين أبو بكر الصيرفي وغيره. وقال البيهقي ومرسل. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا.